الرحمة للرحيم فاذب فا الجبر كاف آك فآك فازب سا فآك سا ربشوارو فأكثروا فازب فا الجبر كاف آك فآك سازب سا فأكثر ربشوارو فأكثروا فزيريا في حازب لمهل في هل فازبر فا سين زبر الف سا فاسا دال زبر دا فسادا فيها الفساد فزيريا في حازب لمهل فيها فازبر فا سين زبر الف سا فاسا دال زبر دا فسادا فأكثروا فيها الفساد آية पर रुकेंगे तो पढ़ेंगे فأكثروا فيها الفساد